اليوم باش نحكي لك على العقل السليم في الجسم السليم. نحن في période في حياتنا حتى واحد فينا ما ولا يجم يركز. تقرا commentaire اطول من سطر، ça y est، تقول ما عينيش، خلينا نشوف حاجة اخرى. تتفرج في فيديو اطول من 3 ثواني، تقول خلينا نبدل يزي. مقلقة، مخك ديما مدغدش، البخل عامل فيك اكسيون تاع تخريج الزبله، تحس روحك تقاوم في قرد، في غوريلا مش قرد. مشاعرك داخله في حيط وتبدا تخمم في 890 حاجة فرد وقت، stressé على حتى شيء، لكن نحن في اسهل وقت عبر التاريخ. وفما الدواء للحكايه هذه، هذا دواء من الدويات، الرياضه. اقل حاجة تنجم تعملها هي تمشي لل salle de sport، تمشي تعمل جريه في الحومه. تبدا ب5 دقائق، بعد تولي 7، 10، شوية بشويه. يزي من ركشه في فرشك وانت شادد التليفون كي المهبول تسكرولي، هذه activité متاع فاشل. تمشي لل salle de sport، تعمل 30 دقيقة رياضة، بعدها تنعويشة ودوش تفرشيكة، تلقى روحك في عالم آخر. à partir من اليوم نحبك تزيد العادة هذه في حياتك، أقل حاجة 5 دقائق marche. سهلة برشا، ماهيش حاجة صعيبة والعباد الكل تنجم تعملها. 5 دقائق marche في الحومة، ابدأ ب5 دقائق، بعد شوي بشوي تحسن وتطور. خرج الناجح اللي فيك، يلا جو.